لا اله الا الله شريب نقول لكم لا اله الا الله ما كاين ما يدار الازمه تنجيو تنحلوا هذه المات هذه بقاو مجمعين في الحوانت انا فيغ لا ما ما يدار كاين الى وقت عينه مطاط داك الشيء ما كاين لا سياحه لا والو انتم شوفوا كل الاغلبيه تاع الحوانت راه ساتين وداك الشيء والله حتى شي تاول راه فينا بلا الناس يجيو معنا شي حاجه شي حاجه يشوفوا فينا راه حتى شي واحد ما جا سولنا ولا هضر معنا ولا شي حاجه حتى نعانوا في الصمت والله الا الصمت لله يا لازم L'activité au Maroc, à Marrakech, notamment à Marrakech, mais spécialement surtout le Maroc, du tourisme a complètement arrêté. Et on a vécu d'autres crises aussi importantes, mais jamais de cette ampleur. Fermeture totale des frontières, ça n'a jamais été le cas.